صباح الخير عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانا قبل ما نبدا كنشكر الناس كاملين اللي كينضموا على القناة ديالنا، كنقول لهم مرحبا ومليون الف مرحبا. كما كتشوفوا الظلام دابا وراه الصباح لله، وانا يلا عاد وصلت للخدمة. مازال ما دخلتش، عاد يلا باركيت الطوموبيل وكنستنى هنايا. قلت غادي وانا نفتح واحد الفيديو نسلم عليكم ونقول لكم صباحكم مبروك، كي دايرين؟ واش لاباس عليكم؟ وانا كما كيبان لكم يلا عاد غادي نوريكم، يلا عاد داخله. شوفوا الظلام عاد الصباح، oui واحد المشرة فر. شوفوا الساعة شحال، 6:30 ديال الصباح. كما قلت لكم يلا باركيت السيارة وقلت نسلم عليكم، ومن بعد فاش نخرج ان شاء الله نقدر ندوز لشي بلاصة هكا وغادي نصور لكم شوية لا قديت. المهم غادي نخرج انا مع 3 د العشية، كندخل في 7 د الصباح حتى 3 د العشية. دابا كتشوفوا راه 6:30، يلا عاد وصلت دابا عاد، وانا كندخل 7 قل 4 ولا قل قسم داكشي. من دابا كنعرف الخدمة كان خصنا نوصلو قبل. وهنايا قلت نشارك معكم هذا الوقيت هذا. شوفوا الظلام سكات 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 سكات. دابا حتى جاو البنات الاخرين عاوتاني وانتم معايا. فاش غادي نخرج شوفوا الظلام ما كيبان والو. فاش غادي نخرج غادي نشارك معكم داكشي اللي غادي نقدر عليه باش ما نغبرش عليكم، وهكا نبغي ندير لكم شي فيديو هكا نطلع عليكم وصافي باش ما نغبرش عليكم، parce que sinon ما كنقدرش نصور. راكم عارفين الواحد كيخرج عيان وداكشي ما كنقدرش نصور parce que كنوض بكري. هانتوما معايا. السلام عليكم البنات، راني خرجت من الخدمة بغيت باش نكمل معكم الفيديو، sinon غادي نمشي للدار ما غادي ندير والو. راني هاوده دابا غادي ندخل دغيا الليدل كما كيبان لكم. انا عاد بالكسوة د الخدمة، ها شوف راني بالكسوة د الخدمة عاد ما كنقلعهاش. كان فاش كنخرج من الخدمة كنمشي بها، ومع الصباح كنمشي بها حيت كنمشي بكري، كنعكز باش نقلع الكسوة، نقلع الكسوة ونرجع. غادي ندخل الليدر دغيا. شوفوا ستيلو فين دايرة، نسيتو هنايا. ها هو حيت كنخدم به في الخدمة وكنديرو هنا باش ما يتوضرليش، كنحشيه هنايا ونسيتو. دابا فاش خرجت عاد كيبان لي في الفوطو، كيبان لي بلي ان عندي ستيلو في الراس. هانتوما معايا، الا كانت شي حاجة غادي نوريها لكم. مع دوك الحوايج هادو دايرين فيهم oferta، هاد اللوحات هادو. شوف، وكاين هادو دايرين لهم 14 اورو، كانوا 29 و دايرين لهم 15 اورو. هادو اللي دخلوا جدادين، هاد دخلوها في ليدل. هاهي كما كيبان لكم هنا دايرين لها 85 اورو، دابا دايرين لها 60 اورو. هاهي حيت ضرب الضوء ما كيبانش. هاد الثمن ديالها هي هادي. هاهي فين دخلوها جديدة كيما دخلوا هادو دايرين لهم 8 اورو. كاين في الروسه وكاين في الكحل. هاد المشطات 15 اورو، هاد لاستيكات وداكشي اورو شي حاجة. هادو دايرين لهم 20 اورو. الكبارات ديال دوتشي دايرين لهم 20 اورو. وهادو ديال الدوش داك اللي كيدير الماء 8 اورو. هذا مدخلينهم. ما بقاوش دوك الترمويات، ثلاث ترمويات، هادوك الطحانات ما بقاوش. شفتي داك النهار ما هزيتهاش، ودابا جيت نديها ما لقيتهاش. حيت السلعة كطير في اليد، كطير كيطيروها، والله ما بقات حتى وحده. جيت زعما ندي وحده ساعة ما لقيتش. اللي ديت على من جيت ما لقيتش داكشي اللي جيت عليه. انا البنات كما كيبان لكم يلا عاد جيت وصلت حدا المدرسة. ها هي المدرسة تاع ساره، ها المدرسة ساره، جيت كنستناها هنايا. دابا غادي تخرج مع 4:30. هو جا كاع ما شفتوش، راه في الطوموبيل وما شفتوش، هو كيشوف فيا. غنستناها، طلبت القهوة وهادي، قلت دايزه قريبه الساعة، قلت ندوز عليها نشوفها. ها انتم معايا. زيمان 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 زيمان. انا خرجت ساره، ها هي، شوفوا شعرك ولا مشنتح. هيا دابا عاد خرجتها، كنت غادي نمشي بوحدي. الساعة وصلت الساعة وجيت عندها الاول، قلت عاد نمشي ندير واحد الدورة في زيمان، نشوف شنو كاين ونشوف واحد الحاجة تمايا جاية عليها، نشوفها واش راه واش كاينه ولا ما كايناش. وها نتوما معايا غادي نشوفوا اللي كاين عندهم. زعما جيت هنايا شوفوا شنو كتوريكم، كنت جبتو لها دابا عاد تاكلو. وهنا نمشي دغيا دغيا وعاد نمشي للدار، راه مازال ما مشيتش للدار. Claro شنو بغيتي؟ لا نبقى انا برا نهار كامل ولا؟ يلا هو paseo، عاد هي فيها ما دير paseo. وانتم معايا. Bueno هنا البنات كما كتبان لكم دخلت لزيمان غير دوره خفيفة هكا، من كنت خرجت من الخدمة دزت على ساره المدرسة، ها هي كتشوفوها معايا. ايوا ودزت دغيا نشوف غير شي حاجة هكا تمايا فهاديك زيمان، ولكن ما لقيت والو، درت فيها دوره خفيفة وصافي. داكشي مع كنت خرجت من الخدمة ودزت عندها المدرسة، مع كان قريب الوقت، ومشيت نشوف ندور نشوف شي حاجة، ساعة ما لقيتش فيها داكشي اللي مشيت عليه. بقات فيها غير حاجة قليله، وها اصلا صغيرة هذه ماشي كبيرة، دايرين فيها هاد السراول هادو ديال الرطب، هادوك بحال ديال الصوف، هادو دايرين 8 اورو الفوقاني و10 اورو وقيله، ولا معقد لا 15 ولا 14، ما بقيت لا 9 اورو الاخر السروال. هادو سراول الدين وداكشي كل واحد وثمنه، حيت دايرين دابا هادو عاد باقيين شي حبات ديال الشتوى، هادو دابا غادي يبقاو يبداو يدخلوا ديال الربيع في الاخر، في هاد كسميتو غيبقاو يدخلوا ديال الربيع. هادي دايرين لها 44 اورو، هادو دوك المنفوخين، لا 45 اورو. وهادو كيطمات ديال تشاندر، Bueno كل وحده كيبيعوها بوحدها، ولكن تقدري ديري الفوقاني والتحتاني بحال بحال. هادشي اللي وريت لكم شوية ديال الدراري الصغار وشوية ديال بحال هادو ديال الكبار اللي دايرين فيها، حيت الاخر صغير ماشي كبير. وهادو ديال ال cama وداكشي. هادو كامل ما داريش oferta. وهنا البنات وصلت للتالي ديال الفيديو، ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم والكومونتيرات ديالكم حتى لشي فيديو اخر ان شاء الله، ونشارك معكم شي حاجة الا قديت، حيت دابا راني كنخدم كنحاول ما نبعدش بزاف، كل ساعة ندير لكم فيديو.